كيقول لك كاينين الناس اللي كيشحنوا تليفوناتهم كل نهار ولكن ما كيشحنوش راسهم. السؤال اللي خاصك تسول راسك اليوم: شحال من دقيقة كتشد البطارية ديال حياتك؟ واش كتخليها تفرغ بالحساب ولا كتخدم باش تبقى مشحونة؟ الفقرة الأولى: شنو هي بطارية الحياة؟ بطارية الحياة هي الطاقة النفسية والعقلية والجسدية ديالك، هي داك الشعور اللي كتفيق به نشيط ولا مهدود، هي القدرة ديالك تعطي، تفكر، تركز وتبني حياتك. الفقرة الثانية: شنو كيستهلك الطاقة ديالك؟ الناس السلبيين اللي غير كيبكيو، مواقع التواصل بلا هدف، القلق على شي حاجة ماشي بيدك، الكسل والتسويف، غدا غادي نبدا، بعدو غنبدا. كل وحدة من هادو كتشد من البطارية ديالك بلا ما تحس. الفقرة الثالثة: كيفاش تشحن راسك؟ نعس مزيان وريح بالك، دير ال sport واخا غير 10 دقايق في النهار، قرا شي حاجة كتفيدك، قرب من الناس اللي كيعطيوك طاقة زوينة، واخا الأهم خد وقتك بوحدك واسمع لراسك. الخاتمة، الرسالة القوية: ماشي عيب تفرغ البطارية ديالك، العيب هو تبقى مطفي وما دير والو. اليوم خدم على الشحن ديالك، ماشي غير ديال التليفون. شحن راسك، راه الحياة ما كتصبرش على اللي دايخ. الى عجبك الفيديو دير like وبارطاجيه مع صحابك، وكتب لي في ال commentaire شنو اكثر حاجه كتاكل البطاريه ديالك.